ها هو ال bassin الاخوان ديال داك السيد اللي قلت لكم باغي الخدام، باغي شي واحد اللي يقابل له الفيرما. ها انتم راه الفصه تما وراه الشجر والنخل لهيه، ديك الجهة داير فيها النخل. وقال لي هاد العام هذا غيغرس l'arbre queen، قال لي اللي صبر زعما حتى يبقى الشجر يعطي النتيجة ندير معاه النص. هادشي اللي قال لي، قال لك يقابل بالنص. دابا قبل ما الشجر ما كيعطيش غنبقى ندير له 2000 درهم في الشهر حتى يبقى يعطي الشجر. هادشي اللي قال. تحية لكم الاخوة، بلاتي بلاتي اش من تحية لكم، راه شي الرميمينات هنا. راه قالنا داك النهار اللي لقيتوها غير حيدوها، هما الرمانات بعدا نحيدوهم نمشيو نديرو ال dessert، الغدا قرب. الله يخلف، الله يخلف على مولاهم وعلى اللي ضرب شوية تماره منهم باش يوجدوهم لنا وما كتبولوش. حتى حنا ما عرفناش واش يكتبوا ولا لا. السلام عليكم الاخوان.